السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم جيده. مرحبا بيا معكم في فيديو جديد على القناة ديالي. سمحوا لي غبرت عليكم مده هادي ما لحقت لكم شي فيديو، ولكن ان شاء الله من هنا لقدام ما كاين غير فيديو مورا فيديو، ودائما الاستفادة مع les produits اللي كنعطيكم. اليوم ان شاء الله غنهضر لكم على واحد la gamme زوينة بزاف، هي خصيصا على الشعر، surtout الناس اللي عندهم cheveux secs وعندهم la sensibilité في ال cuir chevelu وعندهم شعرهم متضرر وما كيبغيوش des produits اللي تكون فيه بزاف ديال les produits chimiques. اليوم غنهضروا على la gamme Biokera. بزاف منكم غادي يكون تيعرفها، c'est une gamme bio naturelle، ما فيهاش les produits كما قلت لكم اللي كتضر لينا الشعر، يعني اللي كتخلي من بعد الشعر واخا كترطبو ولكن من بعد كتولي كتقصفو وكتنشفو وكتقردو. هادي naturelle، كيف ما كتشوفوا le masque و le shampoing، كاين le shampoing وكاين le masque. هذا à base de huile d'argan، sans sulfate، sans parabène، ما فيهش les produits، يعني استعمليه كذلك مع الاطفال ديالك ابتداء من 5 سنين. ما تخافيش من حتى شي حاجة حيت كيف ما قلنا naturel، ما فيهش les produits اللي غادي يأذيو لينا لا الشعر ولا الفروه ديال الشعر. Alors هاد shampoing Biokera à base d'argan pour cheveux secs، يعني الناس اللي عندهم شعرهم ناشف و ما كيلقاوش الشامبوان اللي يوالم لهم هاد الاحتياجات اللي كيبغيو، surtout الناس اللي عندهم cheveux secs. وايضا fortifiant، donc كي hydrater لك الشعر وكيعاونك على تقويته وعلى لمعانه وعلى الزغبه تبقى كتنقولوا صحيحه. شامبوان كيجي في هذا ال packaging هكا، كيف ما كتشوفوا راه l'emballage ديالها كتبين لك بانها naturelle. هي فيها 300 ml وكاين فيه ال format الكبيرة ديال 1 لتر. المهم انا اللي عندي دابا disponible هو هذا ديال 300 ml. شامبوان مكونات طبيعيه، يعني surtout شي وحده كدير البروتيين وكدير la kératine او لا اي soin chimique لشعرها، كتبغي تحافظ على l'hydratation ديال شعرها و en même temps كتبغي ما يطيح ليهاش داك البروتيين وداك الكيراتين من شعرها. donc هذا انا كنصحها Biokera huile d'argan، زوين بزاف، غادي يخلي ليها هاد اللمعة اللي كتقلب عليه وعلى هاد المميزات اللي بغات في شعرها. donc ندوزو le masque. le masque اشنو كيدير؟ حيت le shampoing اشنو الدور ديالو؟ الشامبوان كي nettoyer، بحال هو كيهيئ لك الشعر ديالك، يعني كي nettoyer لك الشعر ديالك و بحال قلتي كيبدا لك هو رقم واحد. وكندوزو le masque. le masque كيثبت ليك هذاك الشيء اللي بدا shampoing. Le masque كيرطب لك شعرك، يعني كتحسي بواحد الرطوبيه، داكشي اللي كتقلبي عليه، و en même temps كيصحح لك الزغبه. ماشي شي واحد اللي كيرطبها وكي كي تنقولوا كيخليها fragile، كتولي سهلة عليها طيح. لا، le masque ما كيديرش هكاك، بالعكس كديريه في الجذور ديال الشعر كيخلي لك الرطوبيه في شعرك بزاف بزاف. كيف ما قلت لك حتى هو راه sans sulfate، sans parabène، sans silicone. donc الا كنتي دايرة شي soin وكتقلبي على شي حاجة تكملي بها ال soin ديالك، انا من زعما من نيتي انك تستعملي Biokera à base d'argan. Donc la gamme Biokera راه فيها بزاف ديال les références ديال les shampoings، فيها اللي كتعالج cuir chevelu، يعني فروات الشعر، اللي كيعالج التساقط، اللي كيعالج الشعر الباهت، اللي كيعالج الشعر الدهني، اللي كيعالج القشره. غير من هنا لقدام كل نهار ان شاء الله غادي نبدا نهضر لكم شوية بشوية على بزاف ديال les références. Donc اليوم ما تنساوش تجربوا هذا المنتج، راه زوين بزاف. الناس اللي كتقلب على الحاجة الطبيعية اللي ما تاديش ليها شعرها، اللي تخليه ليها رطب وما تاديش ليها شعرها، كنصحهم بالشامبوان ديال Biokera مع le masque ديالو. كنتي دايرة الصباغه، surtout حتى la gamme Biokera راه كنديرو coloration، donc رافقي معاه هاد. La gamme ديال Biokera، surtout argan، surtout على حساب الشعر ديالك. كنتي صابغه شعرك، عندك شعر دهني، هو كاين spécial pour cheveux colorés، كاين shampoing spécial pour cheveux colorés، mais حاولي تشوفي على حساب النوعية ديال الشعر ديالك، اشنو فيه، عندك افرازات ديال الدهون، عندك قشره، عندك quelques problèmes دابا في les cheveux ديالك، كتاخدي الشامبوان الملائم ليك. بغيتي شي استفسارات اخرين، راه كيف ما كنقول لكم دائما، دوزو الانستغرام ديالي، سولوني على la gamme وعلى les prix ديالو، راه ما كاين حتى شي مشكل، مرحبا بكم. نخليكم دابا في فيديو اخر ان شاء الله، يعني في produit اخر، في موضوع اخر. وما تنساوش كيف ما كنقول لكم دائما شجعوني، وان شاء الله رجعت دابا من جديد باش دائما كل نهار نلوح لكم فيديو. خليو لي like وتعليق و commentaire، المهم تعليق و commentaire، والسلام عليكم، فيديو اخر، سلام.